ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق، والقرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟ إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق، والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل، ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب، والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة، أولئك لهم عقبى الدار، جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم، والملائكة يدخلون عليهم من كل باب، سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو، عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى، بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أو أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله،
إن الله لا يخلف الميعاد ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. نمر نحن وإياكم كالعادة دائما إلى التفسير بإذن الله. نبدأ بأول آية في سورة الرعد وهي الآية 22 لهذا اليوم. كلمة يدرؤون يعني يدفعون ويجاوزون، أو عفوا كلمة يدرؤون يعني أو تعني يدفعون ويجازون. أما كلمة عقبى الدار تعني عاقبتها المحمودة وهي الجنات. الآية 25 كلمة سوء الدار يعني عاقبتها سيئة وهي النار. أما الآية 26 كلمة يقدر يعني يضيقه على من يشاء لحكمه أو لحكمة عفوا. أما كلمة متاع يعني شيء قليل ذاهب زائل. والآية 27 كلمة أناب يعني رجع بقلبه إلى الله. وكلمة طوبى لهم أي عيش طيب لهم في الآخرة في الآية 29. والكلمة كلمة حسن مآب يعني حسن مرجع ومنقلب. والآية 30 إليه متاب أي إلى الله وحده مرجعي وتوبتي. أفلم يسيروا أو عفوا كلمة أفلم ييأس يعني أفلم يعلم ويتبين قارعة داهية تقرعهم بصنوف البلايا. استسمح في هذه الفترة. كلمة الآية 32 كلمة فأمليت يعني أمهلت وأطلت في أمني والدعه. والآية 34 كلمة واق تعني حافظ وعاصم. هي 34. كان كل هذا ما لدينا في الترتيل والشرح. نكون معكم بإذن الله في هذا المساء في حلقة جديدة من الجنة. بلغنا الله وإياكم الجنة ونعيمها. دمتم في رعاية الله. إلى اللقاء. ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى. نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه
يعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن